اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا، وترزقني بها رزقا واسعا مضرارا، وترزقني بها رزقا واسعا مضرارا، وعلى آله وصحبه وسلم عدد كل شيء، عدد كل شيء. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا، وترزقني بها رزقا واسعا مضرارا، وترزقني بها رزقا واسعا مضرارا، وعلى آله وصحبه وسلم عدد كل شيء، عدد كل شيء. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا
صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وشرحا وسرورا وترزقني بها رزقا واسعا مضرارا وترزقني بها رزقا واسعا مضرارا وعلى آله وصحبه وسلم عدد كل شيء عدد كل شيء. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وشرحا وسرورا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وشرحا وسرورا وترزقني بها رزقا واسعا مضرارا وترزقني بها رزقا واسعا مضرارا وعلى آله وصحبه وسلم عدد كل شيء عدد كل شيء. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وشرحا وسرورا. اللهم
صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا، وترزقني بها رزقا واسعا مضرارا، وترزقني بها رزقا واسعا مضرارا، وعلى آله وصحبه وسلم عدد كل شيء، عدد كل شيء. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا، وترزقني بها رزقا واسعا مضرارا، وترزقني بها رزقا واسعا مضرارا، وعلى آله وصحبه وسلم عدد كل شيء، عدد كل شيء. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا
صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. وترزقني بها رزقا واسعا مضرارا. وترزقني بها رزقا واسعا مضرارا. وعلى آله وصحبه وسلم عدد كل شيء عدد كل شيء. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. وترزقني بها رزقا واسعا مضرارا. وترزقني بها رزقا واسعا مضرارا. وعلى آله وصحبه وسلم عدد كل شيء عدد كل شيء. اللهم صل على سيدنا محمد
نورا وصلحا وسرورا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. وترزقني بها رزقا واسعا مضرارا. وترزقني بها رزقا واسعا مضرارا. وعلى آله وصحبه وسلم عدد كل شيء عدد كل شيء. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. وترزقني بها رزقا واسعا مضرارا. وترزقني بها رزقا واسعا مضرارا. وعلى آله وصحبه وسلم عدد كل شيء عدد
عدد كل شيء. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. وترزقني بها رزقا واسعا مضرارا. وترزقني بها رزقا واسعا مضرارا. وعلى آله وصحبه وسلم عدد كل شيء عدد كل شيء. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. وترزقني بها رزقا واسعا مضرارا.
وترزقني بها رزقا واسعا مدرارا وعلى آله وصحبه وسلم عدد كل شيء عدد كل شيء. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا وترزقني بها رزقا واسعا مدرارا وترزقني بها رزقا واسعا مدرارا وعلى آله وصحبه وسلم عدد كل شيء عدد كل شيء. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. اللهم صل على سيدنا محمد
صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا وترزقني بها رزقا واسعا مضرارا وترزقني بها رزقا واسعا مضرارا وعلى آله وصحبه وسلم عدد كل شيء عدد كل شيء. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا وترزقني بها رزقا واسعا مضرارا وترزقني بها رزقا واسعا مضرارا وعلى آله وصحبه وسلم عدد كل شيء عدد كل شيء. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. اللهم صل على سيدنا محمد
صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا، وترزقني بها رزقا واسعا مضرارا، وترزقني بها رزقا واسعا مضرارا، وعلى آله وصحبه وسلم عدد كل شيء، عدد كل شيء. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا، وترزقني بها رزقا واسعا مضرارا، وترزقني بها رزقا واسعا مضرارا، وعلى آله وصحبه وسلم عدد كل شيء، عدد كل شيء. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة
وصلحا وسرورا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. وترزقني بها رزقا واسعا مضرارا. وترزقني بها رزقا واسعا مضرارا. وعلى آله وصحبه وسلم عدد كل شيء عدد كل شيء. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. وترزقني بها رزقا واسعا مضرارا. وترزقني بها رزقا واسعا مضرارا. وعلى آله وصحبه وسلم عدد كل شيء عدد كل شيء. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها
وصلحا وسرورا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. وترزقني بها رزقا واسعا مضرارا. وترزقني بها رزقا واسعا مضرارا. وعلى آله وصحبه وسلم عدد كل شيء عدد كل شيء. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. وترزقني بها رزقا واسعا مضرارا. وترزقني بها رزقا واسعا مضرارا. وعلى آله وصحبه وسلم عدد كل شيء عدد
كل شيء. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. وترزقني بها رزقا واسعا مضرارا. وترزقني بها رزقا واسعا مضرارا. وعلى آله وصحبه وسلم عدد كل شيء عدد كل شيء. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. وترزقني بها رزقا واسعا مضرارا.
وترزقني بها رزقا واسعا مدرارا وعلى آله وصحبه وسلم عدد كل شيء عدد كل شيء. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا وسرورا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلحا